مرحبا. نعيش في هذه الأيام فصل الصيف الجميل. نرى السرور مزروعا على وجوه الجميع صغارا وكبارا استبشارا بقدوم فصل الراحة والترفيه، فصل الشمس التي تلفح بأشعاتها الذهبية الوجوه، فصل الحصاد والجمال. وفي اليابان، هذا الكوكب الذي أعشقه نجح بأن يرسم لنفسه طابعا خاصا لكل فصل من فصول السنة. فربيعه الذي تحدثت عنه في حلقة سابقة اقترن جماله بجمال أزهار الساكورا، أما صيفه الذي يتسم بالحرارة والرطوبة العالية إلا أنه يتميز في الوقت نفسه بجمال ليس بعده جمال، ولا يقتصر هذا الجمال على جمال الطبيعة فحسب، بل نبع هذا الجمال من قلوب وعيون الشعب الياباني الذي نجح بتحويل فصل الصيف في بلاده إلى عرس بكل ما تحتويه هذه الكلمة من معان. فكيف تغلب اليابانيون على الحرارة والرطوبة العالية في صيفهم؟ وكيف نجحوا بتحويل صيف بلادهم إلى أجمل الأعراس؟ هذا ما سوف أجيبكم عنه عبر سلسلة من الحلقات التي سأخصصها للحديث عن فصل الصيف في اليابان. فأهلا بالصيف في اليابان، وأهلا بكم في هل تعلم مع هديل. هل تعلم أن فصل الصيف في اليابان يبدأ من شهر يونيو حزيران ويستمر إلى منتصف سبتمبر أيلول، ويكون الجو حارا ورطبا، ويتزامن مع بداية موسم الأمطار الذي يستمر لمدة 6 أسابيع في جميع أنحاء البلاد. وبسبب حرارة الصيف العالية والرطوبة الشديدة، عملت الدولة في اليابان على إعادة إحياء بعض الطرق التقليدية القديمة للتغلب على هذه الحرارة والرطوبة، منها طريقة يوتشيميزو التقليدية، وهي عادة تعتمد على رش المياه في الشوارع والأحياء والطرق والأرصفة للحصول على الترطيب وبعض الهواء الرطب والمعتدل. ومن الطرق التقليدية التي يستخدمها الشعب الياباني للتغلب على حرارة الصيف والرطوبة العالية في اليابان استخدام الستائر الواقية من أشعة الشمس والمصنوعة من الخيزران، والتي تسمى بسوداري. كما يقوم اليابانيون بزراعة النباتات المتسلقة كالقرع المر وغيرها على الجهة الخارجية من نوافذ بيوتهم لتكون ستائر طبيعية تحجب الضوء والحرارة. كما تزايد الإقبال في اليابان على استخدام الستائر المزودة بخاصية الوقاية من الأشعة فوق البنفسجية. كما يستخدم اليابانيون مبرد الرقبة، وهو كيس يحتوي على جل مجمد، ويكون هذا الكيس على شكل ربطة عنق يلف حول الرقبة للتبريد. وعلى الرغم من هذه الحرارة العالية والرطوبة الشديدة في اليابان، إلا أن اليابانيين لم يفوتوا على أنفسهم فرصة الفرح والمرح والاستمتاع بجمال فصل الصيف، ولكن على طريقتهم.
هل تعلم أن فصل الصيف في اليابان يعتبر فصل المهرجانات التقليدية الشعبية؟ يرتدي جميع اليابانيين رجالا ونساء صغارا وكبارا الزي التقليدي الشعبي الياباني المسمى بيوكوتا لخفته، وينطلقون للاستمتاع بهذه المهرجانات التي يعد مهرجان تاناباتا أو مهرجان النجوم من أبرزها، والذي يقام سنويا في 7 من يوليو تموز. تنبع فكرة هذا المهرجان من أسطورة صينية قديمة يزيد عمرها على 2000 عام، انتقلت إلى اليابان في القرن الثامن. وتتحدث هذه الأسطورة عن قصة أميرة وراع جمع بينهما قصة حب، وعاقبهما والد الأميرة بأن باعد بينهما بمجرة درب التبانة، وسمح لهما باللقاء سنويا في يوم 7 من يوليو تموز فقط. وأصبح يرمز للراعي بنجم ساطع في السماء يسمى بنجم النسر الطائر، أما الأميرة فأصبح يرمز لها بنجمة ساطعة في السماء تسمى بنجمة النسر الواقع. وقد تم اختيار هذين النجمين لأنهما لا يلتقيان إلا في يوم 7 من يوليو تموز من كل عام بحسب التقويم الياباني، ليتحول هذا اليوم في اليابان إلى مناسبة لتوزيع الأمنيات وتحقيق الأحلام. يكتب اليابانيون في هذا اليوم أمنياتهم على قصاصات ورقية مزينة تسمى بتانزاكو، ويعلقونها على عيدان من الخيزران مع زينة أخرى. وكانوا في الماضي يلقونها في مياه الأنهار لتطفو على سطح المياه، وتم إلغاء هذا الطقس من المهرجان للحفاظ على البيئة. مهرجان تاناباتا يحظى في اليابان بمشاركة واسعة من جميع الفئات العمرية بمختلف المدن اليابانية. هل تعلم بوجود موسم للألعاب النارية في اليابان يسمى بالهانابي، ومعناه الأزهار النارية؟ يبدأ من شهر يوليو تموز ويستمر إلى أغسطس آب من كل عام. يعد موسم الهانابي أمرا شائعا في اليابان، تستضيفه جميع قطاعات العاصمة والمدن الأخرى لأغراض ترفيهية. يجتمع اليابانيون في هذا الموسم على ضفاف الأنهار وفي المراكز الحيوية للاستمتاع برؤية الأزهار النارية في السماء التي تستمر عروضها لساعات طويلة دون توقف. والجدير ذكره أن الألعاب النارية أصبحت صناعة خاصة في اليابان في حد ذاتها، وتم تطوير أنواع جديدة من العروض تضم أشكالا مختلفة من الأزهار وحتى القلوب لإمتاع أنظار الحاضرين بعروض نارية رائعة تبعث الحياة في سماء الليالي اليابانية.
والآن إلى معلومتنا الغريبة لهذا اليوم. هل تعلم أنه بسبب تساقط الأمطار الغزير والمتكرر في فصل الصيف في اليابان، والذي يستمر ل6 أسابيع تقريبا، أدى ذلك إلى نجاح اليابانيين في تحطيم الرقم القياسي العالمي في حمل المظلات، والذي يبلغ 120 مليون مظلة في كل عام. وفي ختام هذه الحلقة، وقبل أن أطرح عليكم سؤال اليوم، سأجيبكم عن سؤال الحلقة الماضية الذي كان: ما الاسم الذي يطلق على البسبوسة في بلاد الشام؟ تعتبر البسبوسة من أشهر الحلويات الشرقية في بلاد الشام، وتعرف باسم النمورة في سوريا ولبنان. أما سؤال حلقتنا لهذا اليوم فهو: بماذا توصي وزارة البيئة اليابانية الموظفين الحكوميين في اليابان للتخفيف من حرارة الصيف؟ أرجو أن تكونوا قد استفدتم من المعلومات التي قدمتها لكم اليوم. إذا أردتم رؤية المزيد من المعلومات، أرجو منكم الاشتراك في قناة هل تعلم مع هديل، وذلك من خلال الضغط على مربع الاشتراك الأحمر وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. إلى اللقاء.